طيب بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يوفقنا لما فيه الخير والصلاح وأن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح وأن يرحمنا ويرحم موتانا وموتى المسلمين. كبرات أحواتي أحاتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لومي بجرشا ناي ذو القاعدة معالت زلنايو ذو الحجة حدا نهلولي مالتيو. ذو الحجة خاطو خلو دماني فلي معالتاتيو، ولذلك فضل العشر الأوائل من ذو الحجة. ذو الحجة كان عسرت معالتات قدامت زلوا إزيان كلياتين ناتاتن فضل دماني أب قرآن الكريم أب سنة النبي صلى الله عليه وسلم كمون كلاتهم مذاهب الأربعة دماني بزي قدايزي تزاريبهم مهنياتو مواسم الطاعات بهالزي رب العالمين أبتي رحماناتو أبتي رهيناتو. ابن آدم كل جزي ضعيفيو واغانا جنة دماني عبيو. على إن سلعة الله على إن سلعة الله غالية، على إن سلعة الله الجنة. ناي ربي أدالي ودولو جنة إيو. ناي جنة واغا دماني عبي خاط كفل دلك، لكن نتي ضعفناتنا نتي دخمتناتنا دماني رئيو رب العالمين مواسم كمزي محطات كيرولنا مالتيو. إذي مواسم إذن تايو رفع الدرجات. نحنا نتي ترخيبو دولو إزيان دبلزاين زتبهلا أبزن بلوزات معلتات زيات اندسر ما زيادة أجر اللو إلو ربنا عز وجل. اجي تتب دماني حدش نجر كمان تخلو زيادة الدبارات عدماني رب العالمين مواسم غيروا لنا كله جزية. سماي مريت دك سبات بوتاتات كله ربي يخلقوه، لكن رب العالمين خلقوه خبكع زين دماني مريت اينا اللقو إلو. الله عز وجل يخلق ما يشاء ويختار. زدلي يخلق امه كابت زدلي دما زين بلوصاتين إلو دماني يمرص مالتيو. كلتنا دك سبات حادئنا كابونا آدمنا كابدنا حوائنا، لكن رب العالمين دمرصهم دماني فوليات أنبياء صالحين دمالو. كابتم أنبياء وين كيترف رب العالمين أولو العزم دبهالو حمشت دماني مريتو مالتي. إذن ربنا عز وجل يخلق ما يشاء ويختار. زدلي يخلق زدلي دماني يمرصو مالتي. كبتي رب العالمين مريتو دولو جزيتات دماني. إذن العشر الأوائل من ذو الحجة، إذن عسرت قدامت معلتات ذو الحجة زلوا إذن تندبلت معلتاتين. ورب سبحانه وتعالى دما زي مواسم الخير جيرولنا دولو من تمكن تكملوا مالتيو. طبعا الله عز وجل إذن معلتات زياتن باللجأن عبي مخانو زيادة خانة بوخل سرح كم زلنا. وربنا عز وجل هو العظيم ولا يقسم إلا بالعظيم. عبي ربنا عز وجل بتعبيت دخون قداد بتعبيت مخلوقاتنا تدماني يمحل مالتي حدا خبت زي محللن. إذن عسرت معلتات زياتن مهنياتو أبو تسرح أبو تجو يعني عمل الصالح تسرحه أب كالي جزء زبالة سلزخانة إزين كحلفاس لزي بلن بأن رب العالمين محلو. والفجر وليال عشر. ليال عشر جمهور المفسرين من الصحابة والتابعين كلها تبدو التمام معلن. إذن وليال عشر سنة تنعسرت معلتات نيذو الحجة أيون إلهم مالتي. طبعا ليال دامو ليتن دي تبهل لا قطري مهنياتو نحنا أين إذا قدم قدمتي ليتي قطري مالتي. قدمتي قطري ليتي إذا قدم مالتي. لو مثلا لنا معلت سلوس لنا لو معلت انتاينا زيا معلت زيا إذا ليتي نيروبع ليلة الأربعاء نازل لنا لو معلتي ليلة الأربعاء بالمالتي بقوموا دماني وليالي عشر اللي ربنا عز وجل
محلو مالتيو كمتي ابن كثير رحمة الله عليه أبناء تفسير كتابهم كله ناي أقوال الصحابة أبو ذكرهم ولو مالتيو مزن عسرت معلتات ربنا عز وجل في سورة الحج مبل عسران شمونتن آياوين مستنى حاجات تحاحيزو ليشهدوا منافع لهم يلو حج بزح منافع يزلو بزح تقمتات له أولا تزعبي مغفرة الذنوب له كم دماني نه الدنيا دمان نقد حيزو زخدب ونقد شيء كم دماني مسحواتو يفالت ذنب زلوا دماني ودعاء غيرو دماني ذنب يراقف كل زي منافع دلوا ايو منافع الدنيا والآخرة له حج ليشهدوا منافع لهم تحرين تايلو ربنا عز وجل ويذكروا اسم الله في أيام معلومات أيام المعلومات إذا أيام معلومات ابن عباس رضي الله عنه الأيام المعلومات أيام العاشر لهم إذن أيام معلومات زبهلا إذن عسرت معلتاتين إلهم مالتهم إذن بقار إذن عسرت معلتات ناي عشر الأول إذن عسرت ناي قدامت ناي ذو الحجة زلوا كم تبوتو ترائي وزلو نومي سعودية ترائيا هلالي لو مالو إذن كاب صباح ربع آتينا مالتي تنعسرت زبهلا زلوا زين عسرت زياتن دماني كمتي أب حديث الصحيح صلو نبي عليه الصلاة والسلام يلوم ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام يعني كابزن معلتات زياتن زين عسرت مالتيو كابن دبلس أعمال صالحة يلن أبو زقبر أعمال صالحة كابن دبلس يلن يلوم خلاص انتهى خابو جبلت يلن عمل صالح ديني خاوزن عسرتم معلتات هاب انسرحها أنت تسرحات زيادة تعزز الكمالتيو ولذلك زبلت سني أبزن عسرت معلت الدسراحي ومسؤولو الصحابة تدعابي يزريو جهاد في سبيل الله من تي دين كالكا هوتكا وانك تكفل مالتيو حتى أن الرسول عليه الصلاة والسلام حثيتهم ولا الجهاد في سبيل الله كل عمل صالح تزبلتس أبزن معلتات دسرحين مسؤولو ولا خب جهاد في سبيل الله لهم والنبي عليه الصلاة والسلام ولا الجهاد في سبيل الله ولا خب جهاد في سبيل الله ونزين بلتسا إلا يلوم بجكا انترفي أنا جهاد قرب أبلس تبلاغن رجل خرج بنفسه وماله ولم يرجع بذلك من شيء بنفسه خيدو نبروتو حيزو أفراسو دي وي كاليتي ددليو سنقتاد دي حيزو خيدوس بولحنتي تملسن شهيد كوينو تريفو إذا تزي كوينو كالي أبزن معلتات زياتن دسرح سب نايزيد دسرح زولو سب ناتي اندبلز إلوم مالتي كومون حديث له قال علماء صحيح زبلوه مالتهم أب رواية الإمام أحمد دلو ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه أعظم عند الله زبلت معالتات ولا أحب إليه العمل تستفت ونابرب بالسراح فيهن أبزن معالتات زياتين من هذه الأيام العشر له ولذلك لهم فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد التهليل لا إله إلا الله والتكبير الله أكبر والتحميد دماني الحمد لله إذن زين تكبير تحميد تهليل زين تنزبلت أبزن قد يزين تسرحين ولذلك ابن عمر وأبو هريرة يوصو ندقموني بتي قدناتات يخودو تكبير ناقبرو الله أكبر يبلو أجي تسبناتهم تكبير سميع دمان تكبير يقبر مالتي أجي تيناي عبقزي عيد الله أكبر نبلو كابزي لو مجمير كساب سلسة معالتنا يعيد له تكبير تقبر مالتي يزي تكبير مطلق يبلوه كنو زخوني والكهدك اسكالها تسكالها تكبير تبزح مالتي دحراي دما مقيد تخون دما عيد مستسجد دماني دحري صلوات دحري صلاة دلو دماني تكبير حميد تحليل دماني تقبر مالتي إذن بلوت انتهى له نسرحون زبالة سرح تسرح انتدائلو حادة كابت بلوت سرح تكبير تحميد وتحليلي مالتي طبعا أي عمل صالح عمل صالح زبهل أبزنك نزيئة تبزح
ካብቲ ዓመሉ ሳልሕ ሓደ ድማኒ ቅያም እዩ ቅያም ድማኒ ክጾውም ዶ ንዓሰርቲኡ خلاص ጾም لانه عمل الصالح ዝኾነ ድስራሕ ካብቲ ኣብ ካሊእ ግዜ ትጾሞ ኣብ ዘንቅንያት እዚኣትን ትጾምን ንሰን ይበልፃ طيب زيادة ግን ታ ሙስተሓብ ዝኾነት ታ ፍትውቲ ዝኾነት ግን ኣይነይቲ ኣተይልካ እታ يوم التاسع يوم عرفة تبهال مالتي طبعا نمنتاي يوم عرفة تباهيلا كلاتهم حجاج أب عرفة أبو زوعلو لي حجاج أحيانا قال يوم أمينة تصنحوا قال يوم أب مكة لكن يوم عرفة تخوينو بمولهم أبا يمزأتو أبتابوتاتيا نبي عليه الصلاة والسلام حدود زقبوروا أبا خطركب مالتي كل حجاج بل تدناويو حج مزيون أبتا ولا دحر رفات مسرفة أب عرفة أنت أبتحو خلاص حج أركب له ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام الحج عرفة إلهم حج تبالكو عرفة إلهم الجيز بالنسبة لهم حجاج مالتيو أما أب عرفة ديو على جن تاشعيت معلت تخونا لا إزياء خصوما خلا خدماني زبلت ويدماني عبي فضيلة زلوائي نخل خصوما خميو نزبل صبوق يبلو علماء مالتيهم أما النبي عليه الصلاة والسلام تاشعيتي معلتنا يوم عرفة جن بفلا نعاء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده له نايز حلفا نايز متسئن ذنبي رب غفر لي تسفى قبر له بمعنى أحتسب يعني رب العالمين سني ناي كلتيو نايز حلفا نايز متسئن ذنبتها كا يغفر الكمال يزيها يوم عرفة ثاني كابت مسائل لو معلتي كم حتو قريبا نيراب جروب زلنا كايد بالحتو نيرو موقات مخينو انت دا جمعت وعيلا خني يوم عرفة تو موقوفها بعرفة دو علولا سني جمعت كوينا نحنا خنصوم دو نخئلينا يوم عرفة جمعة انت دا وعيلا بالحتو نيرو نعم كتصوم تخئليخا مذاهب الأربعة كلاتهم كتصوم تخئليخا كراهيا وين يبولون لهم مش دان له حديث النبي صلى الله عليه وسلم لا تخص بيوم الجمعة يوم الجمعة بين خيتصوموا يوما قبله أو يوما بعده ويقدميها ويبدحريها تصوم لا تزيكوين كايلو هذا وان حنت قبتنا نستناي رسول أي ما تاني حتى بجمعة تايدا صيم اللقو تبع كتصوم دي خيلو ما لا أي تصوم مني تمال خصم كدي خلا بعرف تريلو ما جمعة نبينا مخصوص ناي جمعة الكاي تصوم مني لكن حجي تا يوم عرفة ناي جمعة الكا يكون كتصوم هذا اللي خا يوم عرفة الكا ختصوم أقاط أمدما مستي جمعة متي الله كتصوم تخيل خا ولا بقدمي قوي كدي يصوم كالو مالته إذن تا يوم التاسع صيام كتصوم من كلها عبي فضل عبي درجة يزلو مالتيو طبعا كل أعمال الصالحة أي عمل صالح أبزن معلتات زيات زبلت أي سلزبولو صيام تتصوم كومو دماني تخيل كا ربته وفقك دماني نحاج تبقس رب زهابهم كإلس زلو انت دأخوينو تبقس قل سبات اللو ولا ندعلو لتصنحو والله يا أخي خيدنا بعد خستاي زين خيد حجي أبو خيدنا دينو قرس دولو اللو بمحير ما شاء الله رب زهابهم مالتيو كومو دماني انت دأ فضلنا حج فليتكا مودماني مغفرة الذنوب زلو مودما بقليل كئلت تدع لك خوينو ختبصح بدديل كاون ككيد لومي كم تقدم ايكونن قدم كجيشون تدع خوينوم نخل بيتسبوم تفانيوم كملس دي اي ملسن تسفاي نبورون مالتيو كندي اراويت አለው መንገዲ ምክንያቱም በፍራስን በግማልን ያምጽቆዱ كندي شفاتو نيروم ጽገማት ይዘጋጥሞም ነይሩ مز كله دماني بخندي وارح دما يبصح نيرو لومي رب العالمين يسيروا الكاك التي بكا عقم تداهي بكا كاب حج ندحريت يبل كان مالتي تزبلت اعمال بعري حجيو هم دماني عمراوين ابزل معلتات زياتن دما تكبرتي زبلت اي مالتي هذه كابتي بلوت سخونه عمل صالح دماني ابتن شعت زي كنا اب عسريت معلتي تفصم هم دماني اب ايام التشريق مالتي اضحيه حرد مالتي عجي سخات اضحيه خاون بحجو
أي صدقة حجين تدع تصدقك أبذل معلتات زيادة زيادة أجر لك ناي أضحية الكادمان تدالو مالتي أضحية كت أضحية دماغ تحرد تقوينه يوم العيد بعد صلاة العيد يتحرد مالتي كابتي ناب رب سبحانه وتعالى ذكرارب حدا دماني الأضحية أي مالتي إذن أعمال ناي أيام العشر ذو الحجة بزوح يزلنا مالتي كله أيا كانت سراحات مسرحو خير دبهال أبزن معلتات زياتن كسرحون كل خات دبلت أي مالتي أي عمل صالح مثلا تبالو صلاة الضحى قالوا يسجد حساب يقارص أخون لكن حجي بزا معلتات زي صلاة الضحى تسجدو كابتي أبكالي وان تسجدو ناي حجي يبلد أي عمل صالح سنة أبزن معلتات زي أنت سرحة نايزن كنزين سنة دبلت إلهم عليه الصلاة والسلام أي صلاة على النبي أبكالي إذا تقبرون حج تقبرون يبيني مالتيو كله ولا تأذكار الصباح والمساء وين يترفه أبكالي وان تقبرون أبز حج تقبرون كله عمل ناب رب سبحانه وتعالى ذك أرارب زخونة إذي أبزي نزي أبزن عسرت معلتات السرحي مالتي إذن الله سبحانه وتعالى وفقك نابزي معلتات إذا تبتح كلها هذا فضل عظيم كمون قراءة القرآن أب رمضان ما شاء الله بزح سبي ختم قون أبزن عثرت معلتون عركا كتختم من كلها مثالي رب تيبكا سوسا قس كدا قريكا كتختم تفعلها مالتي ختم قرآن أبزن معلتات ذي أبزن كتبر صدقة تصدق قضاء دنبورم ناي رمضان مبزحتهم انتي قديو نيروم أبزن عسرت معلتات زياتني قديو نيروم أبزن عسرت فليز بلا أجر سلازلون بمبال أبزن معلتات زياتني قديون مالتيو يوم عرفة تقولوا قلت بنية القضاء دي يكون بنية الصيام يوم عرفة تصوم مالتيو على أي صوم من عرفة ناي قضاء الكون ناي قضاء راح تكسب الكام مالتيو إذن كابتي أعمال صيام لنا قراءة القرآن لنا كمون صدقة كمون الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والإكثار من الباقيات الصالحات بزحت علماء سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر من الباقيات الصالحات بلو مالتهم كل صلاة نوافل تنعسرت خلت ركعة أبكالي أوان سجدن بنبركة أجوين أبزن أوان ذي إنك سجدن كل خادماني في زيادة بالجازلوي مالتي إذن كل أعمال دماني دحازت يا زاور حزيئة يبلو علماء مخنياتو صلاة يسجدوا صيام قالو صدقة قالو لك كم تزكاة مالتيو زيادة أبلس دبلا دماني أعمال الحج قالو عمل الأعمال الحج بفلا يوم الثامن كامنيت معلتي يوم التروية تبهل شعوتهم حجاج كاكب زلو وبوتا سأني حمد ما نمينا زخودوا لي تأكيبهم أمينا يوعلو أمينا دماني كابنوك هو جميرهم صلاة الظهور العصر المغرب العشاء كلها أبو وقتا قصر يسودوا مالتهم جمع زي يقولوا قصر جيرهم أمينا يسودوا مالتهم مينا أب أول أيام يوم التروية إذا تجمر الله أعمال تقندون كامنيت معلتي تجمر مالتي بفلاي متمتع انت داخوينو تحاجناتو متمتع مالت أب شهر الحج قبل الحج تبقيسو مكة مسبتحه عمره كامل يقبر طوافو ساعي يقبر رؤسو يلاصي كابتي إحرامو وين يفتح مالتي شعو ممكن أب مكة بتكونو بوتا يتصنح كابتا زلوا يوم الثامن مسكونت شامنيت معلتي لبيك اللهم حج لدماني نمينا يفيد مالتي إذن إذا شامنيت معلتي يوم التروية تبهال مالتي توم حجاج أبتحاش كوينهم كل زي أعمال كسرحهم كله أنت نسخاد ماني ديكت كابتحاج زي تخافلك إذا كافل نيري الكانية يركا لكن إذن معلتات زي أتدما إذن عثرت معلتات دماني باللي جاز اللونين أي عمل صالح أي خير تقبره تندبلت أصل الزولو نبينا محمد عليه الصلاة والسلام
إذن معلتات زياتن ربي يوفقنا عمل صالح كنسرح. ونسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يرزقنا العلم النافع وأن يجعلنا مفاتيح للخير مغالقا للشر، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.